السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقاء، مرحبا بكم من جديد. معكم وفاء الشامي، وفي هذا الفيديو سوف نتعلم كيف نقوم بتسعير رسوماتنا. وأستطيع أن أقول لكم يا أصدقاء بأني سوف أكون عضوا في برلمان شعب بإذن الله عند دول مجلس التعاون الخليجي واليمن للموسم الثاني، فسوف لن أكون متواجدة في الشهر القادم. ولأني أقوم بعرض بعض من الطلبات التي تأتيني، طلبات الرسم على حسابي في الانستغرام، فالكثير يسألني كيف أقوم بتسعير رسوماتي. فمن خلال هذا الفيديو سوف أقوم بمحاولة لتسعير أو لتعليمكم كيف تقومون بتسعير رسوماتكم إن كانت للكتاب أو لدور النشر. بالنسبة للطلبات الخاصة سوف لن أتطرق لها، لأن هذا يعتمد على الخدمة التي سوف تقدمها للعميل. إن شاء الله يا أصدقاء أنكم تستفيدوا من الفيديو. خلونا نبدأ حالا. أول طريقة يا أصدقاء هي تسعير الساعات. أنت تقوم بعمل كتاب والصفحة الواحدة تستغرق منك مثلا 5 ساعات، قمت بتسعير الساعة الواحدة ب10 ريال مثلا، إذن الصفحة الواحدة سوف تكلف 50 ريال لعملها. بهذه الطريقة سوف تستطيع ضمان حقك في الحصول على المال الذي يساوي عدد الساعات التي تقوم بها في عمل هذه الرسمة. عدد الساعات يساوي الجهد المبذول وصعوبة الرسمة التي تقوم بعملها. تخيلوا أنفسكم موظفين في شركة، وأنتم الآن تقومون بالعمل في شركتكم الخاصة وتستلمون معاشا على حسب عدد الساعات التي تعملون بها. لا تبخسوا على أنفسكم. الأمر الثاني هو بتحديد حجم الصفحة. كما تعلمون وقمت بتعليمكم في الفيديو السابق، وهو تعليم رسم قصص للأطفال، كيف تقومون بتحديد صفحة الرسم. إذن لدينا صفحة سبريد بيج اللي هي صفحة كاملة للقصة، ولدينا صفحة مقسمة. سوف تقومون بتسعير رسوماتكم على حسب حجم الصفحة التي سوف تقومون بها، إن كانت سبريد بيج أو سينجل بيج، اللي إذا كانت صفحة كاملة أو صفحة منفردة. لذلك يا أصدقاء حاولوا أن تقوموا بتحديد هذه الأمور قبل أن تبدأوا بالعمل، حتى لا تنصدموا بأنكم تقومون بجهد كبير أو بعمل كبير بسعر منخفض. النقطة الثالثة أصدقاء هو مستوى المعيشة في البلد الذي تعيش فيه. مستوى المعيشة يحدد الكثير من الأشياء، وخاصة التسعير، إذ أنك لا تستطيع أن تبخس بنفسك، خاصة بأنك بحاجة إلى دفع رسوم مثلا دراسية، أو كنت بحاجة إلى دفع الإيجار أو مصاريف الحياة بشكل عام. فإذا كانت مصاريف أو مستوى المعيشة في الدولة التي تعيش فيها غالية، فهذا ينعكس بشكل كبير على التسعير التي تقوم بها. قد يكون سعرك غالي مقارنة بأحد آخر في دولة أخرى، مثلا الهند أو لبنان أو أي دولة عربية أو خليجية أو عالمية. لذلك حاول دراسة مستوى المعيشة في البلد الذي تعيش فيه، حتى تستطيع قياس أيضا مستوى أو ارتفاع تسعيرة رسوماتك أو تقليلها على حسب مستوى المعيشة، حتى تستطيع أن تكون مكتفيا ذاتيا، وحتى يستطيع هذا العمل أن يكون مثمرا لك أكثر مما أن يكون عبئا عليك. طبعا أصدقاء في هناك أمور مهمة جدا أنتم لازم تعرفوها. في هناك أشياء تخلي العميل يوافق على السعر اللي أنت تعرض عليه من البداية. أولا هي مميزات خدمتك، أنت قمت بتسويق خدمتك بشكل جيد، بشكل أقنع الزبون أو العميل أنه هو يقوم بشراء خدمتك بالسعر اللي أنت تريده. إذا طريقة عرضك لخدمتك أو طريقة تسويقك لخدمتك ولرسوماتك لم تكن جيدة، سوف يكون هنالك محاولة من الزبون أو العميل لتقليل السعر، حتى تقوم هذه الخدمة على الأقل بإفادته بأن العرض أو أن السعر أقل من الأسعار الأخرى في السوق. فلذلك يا أصدقاء أنت لن تكون فقط رساما، بل ستكون شركة وتكون مدير مشروع وتكون مسوق أيضا. وهنالك أمر آخر قد يؤثر على التسعيرة
وقد يقنع أيضا الزبون التسعير التي تقدمها، وهو شهرتك في مجالك أو مدى تميزك في مجالك. إذا كنت مشهور، إذا كنت شخص تقوم بالتميز في هذا المجال، سوف يكون هنالك سبب مقنع لهذا السعر الذي تقوم بتقديمه لهذا الكاتب أو لدار النشر، وسوف تستطيع إقناعهم بأن خدمتك وبأن أنت كإنسان سوف تستطيع أن توصل القيمة من هذه الرسومات. وبعد ما يتم الاتفاق على العمل، حان وقت عقد العمل. عقد العمل بينك وبين دار النشر. في العادة دار النشر هي التي تقدم عقد العمل، لكن يحق لك أن أنت تنتقد بعض النقاط اللي موجودة وتحاول أن أنت تعدل عليها بما يتناسب معك إذا ما كان مناسب، وتحدد الوقت، يكون كل شيء واضح بالنسبة لك، وتكون محافظ على حقوقك في عقد العمل. بالنسبة لعقد العمل مع الكاتب، يفضل أن أنت تكتب عقد العمل ويكون عن طريقك أنت، تحط الشروط اللي يفضل أنها تكون موجودة، وتحط أيضا الحقوق الواجبة تجاه العميل والحقوق الواجبة تجاه العميل إليك. بذلك يكون هنالك حفظ الحقوق بينك وبينهم، وتحاول أن ما تقع في المشاكل أو تقع في النصب من بعض الكتاب أي السيئين أو العملاء السيئين. بهذه الطريقة تضمن حقك ويكون الموضوع رسمي وبروفيشنال أكثر. في النهاية أصدقاء، أتمنى أنكم لا تواجهوا عملاء سيئين ونصب أو احتيال من عملاء سيئين، وأن تكون تجربتكم دائما رائعة ومثمرة بإذن الله. وفي الأخير أصدقاء، إن شاء الله تكونوا استمتعتم واستفدتم من هذا الفيديو، وإذا كان عندكم أي سؤال أو استفسار لا تترددوا في سؤالي في الكومنتات تحت أو حتى في حسابي على الإنستغرام. أراكم الشهر القادم بإذن الله، كونوا على الموعد، ولا تنسوا الشير واللايك والسبسكرايب. إلى اللقاء ودمتم سالمين بإذن الله.